ألم أخبركم عن ماذا؟ أهم سبب لاحتلال الفرنسيين لمصر هو ضعفها، وإذا أردنا أن نكون أقوياء فيجب أن نتبع خطى أوروبا في النهضة والبناء والصناعة والزراعة. ماذا يقول؟ إننا نسمع كلاما عجابا، أليس كذلك؟ لكن كيف سنفعل ذلك يا مولاي؟ أحسنت. شكرا سيدي. هذه مهمتي. إذا رضيتم بأن أكون حاكم ولاية مصر سترون العجب العجاب. الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عام 1798 وصلت الحملة الفرنسية إلى الأراضي المصرية لتحتلها 3 سنوات، وبالرغم من تبعية مصر للدولة العثمانية إلا أنها لم تستطع منع نابليون من احتلال مصر. لكن الشعب المصري المسلم بقيادة الأزهر وعلمائه تكفل بالمهمة، وواجه الاحتلال الفرنسي مقاومة حامية امتدت من الإسكندرية شمالا إلى صعيد مصر جنوبا، وثار ضد الفرنسيين مرتين. لكن الفرنسيين واجهوا المقاومة بالحديد والنار، وضربوا القاهرة بالمدافع، ودنسوا الجامع الأزهر وأغلقوه، ولاحقوا الثوار وقادتهم وأعدموا بعضهم. ومع كل هذا القمع لم تخفت جذوة المقاومة والجهاد، ولم يتشوه الوعي الجمعي للمسلمين، فتوالت محطات فشل الفرنسيين حتى ختمت بمقتل قائدهم كليبر الذي اغتاله الشاب الأزهري السوري سليمان الحلبي. اضطربت أحوال مصر بعد خروج الفرنسيين بسبب طمع الحكام والولاة ومن تبقى من المماليك، وكان الشاب الألباني محمد علي الذي عانى من خسارته في تجارة التبغ قد انضم للكتيبة الألبانية وأصبح قائدها، ثم سيطر على الحكم بعد ثورة الشعب المصري على الوالي العثماني خورشيد باشا، واستمر في تثبيت أركان دولته حتى قضى عام 1811 على آخر أمراء المماليك في البلاد، مستخدما سلاح الغدر والمكيدة في مذبحة القلعة الشهيرة. حان الوقت الآن لنغير أحوال مصر يا أولادي. هل لديك أي خطة يا مولاي؟ سأجعل المصريين كلهم خدما للنهوض الاقتصادي والعمراني الذي أحلم به. ولكن سيدي، كيف سنقنع السلطان العثماني؟ أمره سهل. كيف؟ بعض الحروب هنا وهناك، وسيصبح خاتما في يدي، بل سنسيطر على عرشه نفسه. بدأ محمد علي تجربة التحديث على الطريقة الغربية في مصر، فأرسل البعثات العلمية إلى أوروبا، وأحضر بعض الأساتذة والمستشرقين منها لإنشاء المدارس والكليات الحديثة في الطب والهندسة والعلوم الحربية، وبنى الجسور والقناطر الخيرية، وشق قنوات الري، وأمر بترجمة الكتب الأجنبية وتعريب العلوم والمناهج الحديثة، وبنى الأحياء الفخمة الجديدة في القاهرة والإسكندرية، كما بنى أسطولا بحريا ضخما، وألزم المصريين بالتجنيد العسكري حتى بلغ عدد جيشه 180,000 مجند. ثم ضم الأوقاف والأراضي الزراعية وجعلها تابعة للدولة، وألزم الفلاحين بزراعة ما يقرره بنفسه، وأن يتولى موظفوه وحدهم بيع منتجات مصر، فأصبح الفلاحون عمالا بالسخرة عند الباشا. لقد صنع محمد علي طفرة صناعية وزراعية وعمرانية في مصر، لدرجة أن زوارها من الأجانب في عهد حفيده إسماعيل باشا وصفوها بأنها قطعة من أوروبا، كما اتخذها اليابانيون مثالا للنهضة والتطور حين حاولوا إعادة بناء بلادهم وتقويتها. كما أن أرض مصر نفسها تضاعفت وامتدت إلى مساحات واسعة غير ما نعرفه عنها الآن. لقد وصل محمد علي إلى كوتاهية. ماذا يجب أن نفعل؟ أخشى أننا لن نستطيع مواجهته إذا استسلم السلطان له. علينا أن نتحالف مع السلطان. لقد حذرتكم منذ زمن طويل من تاجر التبغ هذا. صحيح. فهو مستعد لقتل أولاده من أجل مصالحه وسلطته. دارت الأيام، ووقع محمد علي في شر أعماله، فهاجم السلطان العثماني وكاد يسيطر على إسطنبول بعد أن استسلم قائد الأسطول العثماني للجيش المصري. هذا الصعود المفاجئ له ما يشابهه في التاريخ المعاصر مثل ألمانيا واليابان والاتحاد السوفيتي، فقد كان صعودهم مفاجئا وقويا رغم نظامهم الاستبدادي الظالم الذي يستعبد الناس، إلا أن سقوطهم كان سريعا ومدويا، وكانت حكومة مصر كذلك تصعد لتصبح قوة عالمية، لكن على حساب شعبها
فقد أجبر محمد علي الناس على التجنيد، وكان طريق البعض للهروب من هذا الإلزام اقتلاع العين أو قطع أصابع اليدين والقدمين، لكنه رغم ذلك أنشأ كتائب من العميان والعرجان للاستفادة منهم في الطبخ وحمل الأسلحة. والأدهى من ذلك أنه استخدم جيشه هذا لمحاربة المسلمين في الجزيرة العربية وبلاد الشام والسودان، بالتزامن مع احتلال روسيا وبريطانيا لمساحات واسعة من أرض المسلمين. لقد صنع محمد علي دولة عظيمة وترك شعبا منهكا تماما كما صنع هتلر ألمانيا عظيمة وألمانا محطمين. خافت أوروبا من قوة محمد علي فحرصت على التدخل لصالح السلطان العثماني لحماية مصالحها وإضعاف محمد علي، فرفضوا اتفاقية عام 1840 لتحجيم محمد علي في مصر، وقللوا عدد الجيش من 180,000 إلى 18,000. ومع مرور الزمن غرقت مصر بالديون في عهد أبناء محمد علي وأحفاده من بعده. هذا غير صحيح. تكلم بهدوء يا سيد. محمد علي كان قائدا عظيما تهابه أوروبا ولهذا حاربته. وهذا دليل عدم صحة كلامكم. لا حول ولا قوة إلا بالله. من الطبيعي أن نجد مؤيدين للظالم مهما كان مجرما وسفاحا، فتراهم يناصرونه ويفدونه بأرواحهم حتى وإن كانت مجازره ماثلة أمامهم. ومحمد علي ليس استثناء، ونحن نعلم يقينا أنه نجح في وضع بعض الأسس المادية للنهوض كحفر القنوات وإنشاء السدود وتقوية الجيش. والناظر للمشهد من بعيد يرى صورة عمرانية براقة فقط، إلا أن هذا كله لا قيمة له، فالشعب كان يعاني الويل والظلم والفقر. لم يعد للدين والكرامة وجود في دولة الباشا، فأعماله لم تصنع حالة علمية ولا ثقافية في مصر، بل خلف على العكس جهلا وفقرا شديدين بعد أن غير النظام القائم قبل مجيئه، فأبعد العلماء الذين واجهوا الفرنسيين عن الساحة، وضم الأوقاف لسلطته، وصار المتحكم بأموال العلماء والناس وحياتهم. وهكذا أنشأ الباشا حكما استعباديا مستبدا شديد التوحش أقرب للعلمنة الأوروبية المستبدة. ولقد كان مبدأ محمد علي بكل وضوح هو الغاية تبرر الوسيلة. لقد حرص على كبت العزة في نفوس المصريين، فأبعد من أيديهم أدوات القوة، وأصدر قرارا بمنع حمل السلاح الشخصي بدعوى أنه من الممكن أن يزعزع أمن الدولة، بالرغم من أن هذا السلاح الفردي هو الذي أخرج الفرنسيين من أرض مصر عندما فشل أمراء المماليك في مواجهتهم. ألهمنا الصواب يا رب. إلى جانب ذلك فقد فرض نظام السخرة الذي يجبر الناس على العمل بالإكراه لمصلحة الباشا وطموحاته. ولك أن تتصور حجم القهر حين يموت في إنشاء إحدى الترع 30,000 مصري. يا جماعة 30,000 مصري. وكان لهذا الأثر البالغ في نفسية الشعب وكرامته، فضلا عن الوضع الاقتصادي السيء جدا فيما بعد على مصر. أما قوة محمد علي فقد ذهبت هباء مع توقيع معاهدة لندن عام 1840، وصار الأجانب المتحكم الوحيد بمستقبل البلاد. ولا عجب أن ترى المؤرخ الإنجليزي المشهور ستانلي لينبول يقول بعد كل هذا: إن أشد عصور المماليك ظلما تبدو بالمقارنة إليه كالنعيم. كل هذا بعيدا عن الفظائع التي فعلها محمد علي وأولاده في حروبهم ضد المسلمين في السودان والجزيرة العربية وبلاد الشام، وما وقع من مذابح في غاية القبح، إلى جانب رفعه قدر النصارى واليهود فوق قدر المسلمين. بل إنه أسهم في وضع بذور دولة إسرائيل من خلال حرصه على زيادة عدد اليهود في أرض فلسطين، وكل ذلك بهدف ضرب قواعد الشريعة والتمكين للنمط الأوروبي في التفكير والحياة. ولم يقتصر الحال على حكمه فقط، بل استمر كذلك في عهد أولاده من بعده كابن محمد علي، سعيد باشا، ثم حفيده الخديوي إسماعيل. إن ما جرى في هذه الفترة فوق الخيال حقا. ولعل وصف محمد عبده مفتي الديار المصرية أبلغ في الوصف لمعاصرته لهم حين قال: لقد كانت الدولة المصرية خادما مطيعا للمصلحة الأجنبية. وبالفعل فقد كانت تابعة لها في فكرها ودساتيرها، وكانت تلك الدول بقوتها ونفوذها تسخر المصريين ليعملوا في مشاريعها، وتولى مناصب مصر الإدارية الحساسة أجانب بما في ذلك قادة الجيش. وقد شقت مصر قناة السويس لتخدم المصالح الفرنسية والبريطانية، ومهدت الطرق ليسهل على الأجانب نقل محاصيل القطن إلى أوروبا
لتعود ثيابا من مصانع أوروبا بأضعاف ثمنها. أما مصانع محمد علي التي أنشئت في مصر فلم تكن للشعب وإنما لتطوير الجيش، ولذا كانت تشبه سجون السخرة لما فيها من الإذلال والعمل الشاق، كما وصفها ألفريد مالنر في كتابه إنجلاند إن إيجيبت. لقد كان نتاج حكم محمد علي وأولاده وأحفاده كسر بأس الشعب المصري واستعباده، حتى سحقت كرامته، وتجلى هذا عندما سلم البلاد للأجنبي دون حروب تذكر. وعندما جاء الاحتلال البريطاني إلى مصر لم يواجه بالقدر المطلوب، رغم أن القوة العسكرية في مصر كانت كافية لإيقاف الإنجليز، إلا أن الإنسان فيها كان محطما من الداخل. وقد دخل المصريون معارك غير متكافئة مع الإنجليز، فخسروا معركة التل الكبير المشهورة واستعرضوا قواتهم في القاهرة بعد ذلك. واستمر الاحتلال الإنجليزي قرابة 75 سنة دون مقاومة تذكر، وقد كانت أول مقاومة مسلحة ضدهم عام 1908، أي بعد قرابة 26 سنة من الاحتلال. يا إلهي، ولك أن تقارن الفرق عندما أخرج الشعب المصري المحتل الفرنسي ب3 سنوات، وهو أشد وأنكى من الإنجليز بالرغم من عدم وجود أي قوات رسمية وقتها تواجههم. إذن هل كان محمد علي مدسوسا من قبل الماسونية لتخريب بلاد الإسلام من الداخل؟ أبدا أبدا، هذا غير صحيح. ومن قرأ رسائل محمد علي للسلطان العثماني يعرف ذلك. ففي إحدى رسائله يقول: ولتعلم حضرة السلطان أنك يجب أن تقوم بمثل التحديثات التي أقوم بها في مصر على عجل، لأن هؤلاء الأوروبيين لا يريدون إلا إسقاط هذه الدولة العلية، وأنا وأنت سنلعن على منابر المسلمين لأننا مكناهم من أراضي المسلمين. لقد كانت نية الباشا سليمة في تقوية الأمة ضد الأجانب، لكن طمعه وأسلوبه وفعله كان فاسدا، فقاد البلاد والعباد إلى المهالك. وهذا يبين لنا أن التصور الفاسد إذا لم ينكر عليه ويصوب بالعلم والعمل فإن ضريبته الباهظة ستدفعها الأمة والأجيال القادمة. إن الأنظمة الفاسدة تستمر أحيانا عشرات السنين، وبعد أن تنهار يكتشف الناس مدى الفساد والجهل والأمية في المجتمع الذي حكمته، وسيحتاج إصلاحه عملا طويلا قد لا يتهيأ بسبب الأنظمة الاستبدادية الأخرى التي نراها ماثلة في واقعنا المعاصر. وهنا يجب أن نصلح الوعي الجمعي الذي أفسدته الأنظمة الفاسدة المتعاقبة بعد الاستعمار، ولنكن موقنين دائما بأن الله غالب. والسلام ختام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.